ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite، ولا تنسى تشيك على باقي فيديو. هلا والله بالشباب، طيب شو اخباركم؟ عساكم بخير ومرتاحين. اليوم رجعناكم فيديو جديد، تصوير الخرابة الجديد. خليكم ويا الفيديو. الشباب اللي ما يعرف بالكسرة لا يحاول يلعب به لين راح تقطع اصابعه. يعني هسه احنا جا نقطع بيوت نسويها للارانب. شو الصار؟ هاي القصة هي طبعا الدنيا ليل وجا نصور لكم، يعني لازم لايك واشتراك بالقناة وتعليق. شوفوا طبعا هي نسوي بيوت للارانب، شايفوا مش قد سوينا؟ شايفوا حوالي 100 صندوق، وبعد اكو نوبة ما راح نسوي. طبعا لايك واشتراك بالقناة وتعليق مثل وجهكم الحلو. طبعا الدنيا ليل وما قدرت يعني اصور لكم او اصفط، فقلت اصفط لكم اياه انا وياكم. طبعا هاي كلها قصيت هيج كانت مثلا هيك، وقصيتها انا من ومن ومن. طبعا بهاي الكوس، خلي اشوفكم الكوس. طبعا جديات من احسن نوعيات الكوس، طبعا والله ما اعرف اسم، بس احسن نوعية هاي الكوس. شو خليكم ويا الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. طبعا اول شي نحط هذا هنا، انزل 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 لك. طبعا راح نفتح هذا القفص على هذاك، نسوي هذا قفص كبير للأرانب، وامتى ما نريد يعني نطلعها تاكل وتتشمس، بس هذا يعني مكانها الاصلي، مكانها الثابت همات. نوخر هاي البلوكة، راح اصور لكم لقطات لان هي راح تاخذ فيديو شطوله، ونوخر هاي النوخرها. خلينا نفتح وياكم اول بور. هذا اول واحد. طبعا هاي بسم الله ما شاء الله. شنو؟ بابا. طبعا هاي هسه هاي صار قفص مفتوح على القفص. شوفوا هاي الغراض، هسه لازم هاي كلها اطلع كل. طبعا طلعنا هذا السيم، والله تعبني لين شلب هنا هو طويل. نطلع لكم هاي تشينكو. طبعا شوفوا القفص شلون. ان شاء الله احاول يعني استعجل بالتنظيف. اطلع يا معود اطلع. من هنا. بطلع. وهذا تطلع وهذا يطلع. طبعا شوفوا ايش لقيت هنا. شوف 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 بور مالي جردي. هو احنا عندنا هنا جردي واحد، كانت هنا اثنين، لزمت واحد وقتلت باقي هذا. هسه اندليت مكان، خبرني يروح يحفر غاطة راح هنا على مكان القواد. انا اعزلها والله كنت شاكك هنا، هنا اكو شي، يعني شاكك بالجرد هنا اكو. خلينا نسوي بيوت للأرانب، نشوف شلون اسوي البيت. حتى تفوت من هنا لهنا تبني عليه. انا اداويك الا اقتلك. طبعا شوفوا هسه شلون هسه اهون من قبل انه. طبعا هاي بسم الله الله. طبعا اي شيء تريد تشيلون، تريد تفتحون باب، تريد تفوتون على بيتكم، تريد تطلع من بيتكم، بسم الله ما خاصر شيء، بس قول بسم الله. طبعا هاي هسه هنا خوش، بس نجيب هنا كوات تصير top glove. طبعا ماكو احد يساعدني، ليش؟ لانه تدرون اليوم احد وكلهم الطلاب بالدوام، انا دوام ظهري، انا مرتاح هكمل الشغل وهاي كله الصبح اصور لكم الصبح. يعني هسه هذا الفيديو صورت الليل وهسه خليكم ويا الفيديو. طبعا خلينا ناخذ لنا شوي استراحة. شبك فيه طالع انت وجهاليش، شنو طالع انت وجهاليش؟ حارة نار والله، حارة حيل. يعني احنا جالس يصير عندنا بالنهار نار، بالليل باردة. شنو والله يا شباب الصبح يصير نار عندنا نار. طبعا هاي بسم الله ما شاء الله، هاي بيضتي، شوف هذا بيض السمان. طبعا كل انثاية مال السمان، طبعا هاي طلعت اثنيناتها انثايات، ولا هاي شغلاتها صعبة اللي يريد يعرف فهم الانثاي شلون حبسته هنا، واثنيناتها الصبح بيضت، اثنيناتها بيضت. يعني مستحيل انثاية تبيض من الليل للصبح بيضايتين. طبعا هاي اكلها وشربها هناك، هاي بيض السمان. طبعا جاءني بي مو اريد اكركي، اريد اسلقه للفنادق. طبعا نزلت لكم فيديو نصائح للفنادس 100% تكاثرها بسهولة وبسرعة، تكاثرها بسرعة وبسهولة. طبعا خل اروح اجيب تشنكوات من هذيك الخرابة اجيبها هناك. شوفوا هذا الساطور، طبعا اللي ما يحط like اضربه بهذا الساطور، الكل يحط like وتعليق مثل وجهكم الحلو، وتشترك بالقناة خاف مو مشترك حتى يصلك الفيديو اول باول. خوش. انا اروح هسه اجيب التشينكو وارجع لكم. انا هاي فضايل الدجاج بكوم، فراي مال العرس مستحيل احنا من بيتنا هالقدر. هذا الحمام اللي يحب يطمن عليه بخير الحمام. هذا الدجاج بس، يلا بسم الله. طبعا ايش كم تشينكو يحتاج مثل هاي، قول هاي وحدة اثنين زايد، اثنين ان شاء الله زايد. هاي نوم واحد. شو هاي طويلة هاي النوم وحدة. خليكم ويا الفيديو، خل نروح على ذيك الخراب. طبعا شوفوا هيك هاي البيوت لهنا. شوف خلينا نحط على هاي النوب طابوقة ثري، هاي معوزة طابوقة. طبعا هاي كلها الصراحة خليها طوال. هاي وحدة هنا، وحدة انه، هاي وحدة. إيه. حتى تجيب لرانب هنا. شوفوا هي كلش عالمي. هذا السيم خلي هذا يفيدنا. بعد هاي الاسيام انا حيل احتاج كثير شغلات اسوي بيها باب، اسوي مكان هذا اللي يطلع منه الحمام بيها. طبعا هاي افلشها شو اسوي بيها؟ والله ما شو اسوي. شوف، خليه هناك، خليكم ويا الفيديو. ولك انت تاكل الافراخ مال حماماتي. اويلي اويلي يابا، اويلي يابا، ايش راح اسوي بيك السواي يابا؟ هسه تعزى. الله، خليكم ويا الفيديو نشوف. شوفوا هذا الفيل، هذا صندوق، شوف الصناديق الباقي. طبعا شوفوا شلون عمي فنان، فنان مو فنان. شوف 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 شوف، الله، روح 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 روح. شوف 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 الصناديق. شوف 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 الصناديق. طبعا وهذا همات، هذا قفص راح نسويه مثل هذا. طبعا جزاء الفيديو شوي راح يصير طويل، خليكم ويا الفيديو. طبعا لايك والاشتراك بالقناة وتعليق مثل وجهكم الحلو، واريد اخباركم. مثلا جرب لنا هي، جرب لنا بهذا الحيوان انه هذا العلاج يفيده او لا. خليكم طبعا تعليق مثل وجهكم الحلو، علقم اي شيء. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. علقم ولايك. شباب هذا القفص الثاني جالس بي يابا الله. بسم الله. شوف ايش قد طلعت. هاي بعد النوب انقاء. طبعا هذا اللي هنا اللي بطابوق من شنو كله جا طلع. حتى الرتبة ان شاء الله مثل ها. خليكم ويا الفيديو. هاي شباب بقى الصندوقين، هذا هو مكسور سلم لي، وهذا النوب سلم لي. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف شوف، اللهم ربي كثر لنا المال والحلال. شوف شوف شوف. طبعا شو نسوي احنا هسه؟ الله معنا انا ان شاء الله تولد، وبس خل انا اعرف طبعا بالارانب كل شوي اعرف به، لان انا بعدي صغير ومربى ارانب، ما اعرف مرضها والهاي والجرب، واعرف شنو علاج يطيبها. طبعا هذا الباب نغلقه من هسه بالسيام وهاي، حتى من هذا الباب، حتى لا جاهل يفوت ولا كبير يقدر يفوت، بس من هنا. وانا اقول يلا افوت من هنا. نشوفوا. اللهم صل على محمد وبيت محمد، اللهم بارك يا رب. طبعا تعبت بي والله تعبت. شو خلي اجيب هذا الصندوق اخليه هنا انا بالله، عليش القح هذا الصندوق. وهاي اخير نظرة لكم. طبعا وان شاء الله هسه الساعة طبعا بال 12 الظهر، هاي بلشت بيها بال 11، هسه بال 12 خلصت. طبعا لا تنسوا نظفتها هماش. شوف ايش قد طلعت منها غراض ووصل. بويا ايش قد من احط الشغلة ببالي اسويها. خليكم ويا الفيديو، اصور لكم العصر الارانب من نجيب جزء. انا بالدوام راح يصور لكم اياها اخوي مسعود اللي قبل يصور وياي. باي. طبعا شباب، اللي يحب يطمن، هاي جبنا الارانب 11 تك. هاي الارانب طبعا جبناها وهي يعني مختبئة بالبيوت، مختبات هنا بهاي البيوت. لكم 11 ارنبة.